അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഏറെ പ്രിയം നിറഞ്ഞ സഹോദരന്മാരെ, സഹോദരിമാരെ, ഇന്ന് മങ്കൂസ് മൗലിദ് പൂർണ്ണമായി നമ്മൾ ആസ്വദിച്ച് ചൊല്ലുകയാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നിങ്ങളെല്ലാവരും കൂടെ ഉണ്ടാകണം, ജവാബ് ചൊല്ലണം. നമ്മൾ ബൈത്തിൻ്റെ ഓരോ വരികളും ചൊല്ലിത്തരുമ്പോൾ അതിനു മറുപടിയായി നിങ്ങൾ ചൊല്ലണം. അള്ളാഹു നമ്മിൽ നിന്നും സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه سبحان الذي طلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا وأخرجه في آخر الزمان كما قدر وأبدى وألبسه خلعة الجمال التي لم يلبسها أحدا فولد بوجه النخجل قمرا وفرقدا ألا هو الذي توسل به آدم عليه السلام وافتخر بكونه والدا واستغاث به نوح عليه السلام فنجا من الردى وكان في صلب إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مخمدا ورأت أمه آمنة رضي الله عنها حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت شمس الفلاح والهدى فسميه محمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم عليه السلام بألف عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فأخبطني الله في صلب آدم عليه السلام إلى الأرض وجعلني في السفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني ربي من الأسلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ولم يلتقيا على صفاح قط صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاحي والحبيب العربي أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل وأشرف منه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاحي
والحبيب العربي أنت أم أم أب ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاحي والحبيب العربي أنت منجينا غدا من شفاعتك الصفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاحي والحبيب العربي ارتكبت على الخطا غير حسر وعدد لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاحي والحبيب العربي إننا نرجو إلى كأس حوضك للعطش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقا واغلنا إن ضاع يا سيدي خير النبي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله الصلاة على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله
روى كعب الأحبار رضي الله عنه لما أراد الله تعالى إظهار النور المخزون وإبراز الجوهر المكنون من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنها طهر فتاة في العرب وذلك في ليلة الجمعة من شهر رجب نمر رضوان عليه السلام ففتح أبواب الجنان وتزينت الحور والولدان ودكت بشائر الأفراح وزهرت كواكب الصباح ونادى مناد في السماء والأرض ألا إن النور المكنون منه سيد البشر في بطن آمنة رضي الله عنها قد استكر ولما ذكر نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنها اهتز العرش طربا واستبشارا وزاد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا واستغفارا فأصبحت آمنة رضي الله عنها تلك الليلة والأنوار تلوه في جبهتها المؤتمنة وأمنت به من المخاوف الكامنة وظهرت لاندكار نوره الآيات وتباشرت به جميع المخلوقات ولما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب الهنا بشرت في شعبان من عين المنى وقيل لها في رمضان لقد حملت بالمطهر من الدنس والخنا وسمعت الملائكة في شوال يبشرونها بالظفر بغاية المنى ورأت الخليل إبراهيم عليه السلام في ذي القعدة هو يقول لها بشري بصاحب الأنوار والوقار والسنا وأتاها في ذي الحجة موسى الكليم عليه السلام وأعلمها برتبة محمد صلى الله عليه وسلم وجاهه الأسنى وناداها في محرم جبريل عليه السلام بأن وقت ولادتها قد دنا واصطفت الملائكة منزلها في سفر فعلمت أن موعد السرور قد قرب بدنا فلما هل ربيع الأول أضاءت الأرض والسماء وأشرقت البيت والصفا ثم لما جاء وقت الولادة وخرج منشور السعادة وجد بآمنة أمر الولادة وحان بروش شمس السعادة تلألأ الحق نورا أضاء ونشرت له في الكون أعلام الرضا وإذا بطائر النبي لقد سقط من الهوى فمر بجناحيه على بطن آمنة رضي الله عنها مسرعا فضربها المخاض ليلة الاثنين 12 من شهر ربيع الأول وولدت صبيحتها النبي الثقلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي ولد الحبيب سيد المتعبد والنور من وجناته يتوقد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي جبريل نادى في منصة حسنه هذا ماليه الكون هذا أحمد يا ربي صل على النبي محمد
منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا كاحل الطرف هذا المصطفى هذا جزيل الوصف هذا سيد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا جميل النعت هذا المرتضى هذا مالح الوجه هذا الأوحد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا الذي خلعت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي قالت ملائكة السماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي بشرى لأمته برؤية وجهه هذا هو الجاه العظيم الأزيد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي ولدته مختونا ومكحولا كما قد جاء في الخبر الصحيح المسند يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يغدد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي وروي أن آمنة رضي الله عنها رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا أضاء له قصور بصرى من أرض الشام وروي أن آمنة رضي الله عنها قالت لما وضعته مددت عيني لأنظر ولدي فلما رأه ثم وجدته في المخدع وهو مكحول مدهون مختون ملفوف بثوب من الصوف الأبيض ألين من الحرير يفوح الطيب من جنابه فجعلت أنظر إليه وإذا منادي ينادي أخفوه عن أعين الناس قالت فما كان غيبته وحضوره إلا كلمح البصر ولما كنت متحيرة من ذلك إذا بثلاثة نفر قد دخلوا علي كأن وجوههم مكمار وفي يد أحدهم إبريق من الفضة ومع الآخر طشت من الزبرجد الأخضر وفي يد الثالث حريرة بيضاء مطوية
فنشرها فإذا هي خاتما يحير أعين الناظرين من شدة نوره. حمل ابني وناوله لصاحب الطشت وأنا أنظر إليه فغسله من ذلك الماء الذي في الإبريق 7 مرات، ثم قال لصاحبي ختم بين كتفيه بخاتم النبوة، فهو خاتم النبيين وسيد أهل السماوات والأرض أجمعين. وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم خمدت تلك الليلة نار فارس بعد الضرام، ولم تكن خمدت قبل ذلك ب1000 عام. وارتج إيوان كسرى وسقطت منه 14 شرفة، وغالت بحيرة ساوة، وأصبحت أصنام الدنيا كلها منكوسة، ورميت الشياطين من السماء بالشهب الثواقب، وانبرج صبح الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب. وروي أن يحيى بن عروة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من أصنامهم قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من أيامهم ينحرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون، وقد عكفوا عليه يخوضون ويلعبون، فدخلوا عليه فوجدوه مكبوبا على وجهه فأنكروا عند ذلك عليه وردوه إلى حاله، فانقلب انقلاب صاغر، ففعلوا ذلك 3 وهو لا يستقيم. فلما رأوا ذلك أبدا وحزنا وتألما وأصبح العيد الذي كانوا فيه مأتما، فقال عثمان بن الحويرث ما له قد أكثر التنكس، إن هذا لأمر حدث وانشد وقلبه يسلى بالنار. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. آيا صنم العيد الذي صفى حوله صناديد من وفد بعيد ومن قربي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. تنكست مقلوبا فما ذاك كلنا، فمن حزننا كدارت العير بالسحب. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. فإن كنت من ذنب آتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. وإن كنت مغلوبا ونكست صغيرا فما أنت في الأوثان بسيد ربي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي
على المصطفى المختار خير البرية تردى لمولود أضاءت بنوره جميع فجاج الأرض خوفا من الرعب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ونار جميع الفرس قد خمدت له وقد بات شاه الفرس في أعظم الكرب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فيا لقصي ارجعوا عن ضلالكم وهبوا إلى الإسلام والمنزل الرحب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. قال ابن إسحاق لما كان اليوم السابح ذبح عنه جده عبد المطلب وقام بأمره كما يجب ودعا قريشا وأطعمهم وأكرمهم فلما أكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك قال سميته محمدا فقالوا قد رغبت عن أسماء آبائك قال أردت أن يحمده من على الغبراء محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشركت شمس الضحى في ذلك السعد فلما كان وقت ظهور أسراره وإشراق الكون بأنواره فبينما آمنة رضي الله عنها في بيتها وحيدة مستانسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرق في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وحف حجرتها أنواع الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب همسا وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج
ومريضا أنت زائره قد أتاه الله بالفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج فاز من قد كنت بغيته وسما في أرفع الدرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج باذلا في الحب مهجته سامحا بالروح والمهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج يا كريم الجود راحته فكفيت البحر واللجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج أنت منجينا من الحرق من لهيب النار والأجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ذنبنا ما حيل يمنعنا من ظروف الدمع والعجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج حبكم في قلبنا محو من وائن الذنب والحرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صبكم والله لم يخب لكمال الحسن والبهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج إننا نرجو لشافعنا لصلاح الدين والنهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وهو نجانا من البلوى طيبه في العالم الأرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج قال علي بن زيد رحمه الله تعالى كان إلى جانبي رجل ذمي وكنت في شهر ربيع الأول أدعو الفقراء وأعمل مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لي ذلك الذمي لم تفعل في هذا الشهر دون غيره فقلت فرحا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه ولد في هذا الشهر فجعل يهزع بي فعز علي ذلك ووجدت من ذلك أمرا عظيما فلما نمت في تلك الليلة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي ما بك فأخبرته بخبري مع الذمي فقال لا تحزن فإنه يأتي إليك غدا وهو مؤمن قال فاستيقظت وقد تزايد وجدي وأنا أنتظر إنجاز وعدي وسحب المدامع قد جرت على خدي وإذا بالباب يطرق والذمي يقول افتح فقد زال صدى قلبي إن كان الحبيب قد كان عندك فالبارحة قد كان عندي
قال ففتحت له الباب فدخل وهو يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له ما شأنك قال رأيت الليلة رجلا حسن الوجه طيب الرائحة عظيم الهيبة أزج الحاجبين سهل الخدين إذا تكلم فعليه البهاء وإذا صمت فعليه الوقار حلو المنطق إذا طلع تقول هذا البدر المنير وإذا مشى يفوه منه المسك والعنبر ما أحسن وجهه وما أطيب رائحته فأردت أن نقبل يديه قال تقبل يدي وأنت على غير ديني فقلت من أنذ الذي من الله علي بك قال أنا الذي أرسلت رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه أنا سيد الأولين والآخرين اللهم صل وسلم وبارك عليه أنا محمد خاتم النبيين اللهم صل وسلم وبارك عليه ورسول رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه فقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ففتح يديه وعانقني ثم قال هذه الجنة وذاق القصر لك فقلت ما علامة ذلك قال أنت موت غدا قال صاحب الحكاية فبينما هو يحدثني وإذا بالباب يطرق وقائل يقول إن كنت أنت حظيت يوما باللقاء زال الجفا عنا وقد زال الشقاء فقلت له من هؤلاء قال زوجتي وابنتي قال فدخلتا وهما تقولان لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهما كيف إيمانكما قالتا رأيناه كما رأيت رأي عين وإن كان وعدك بقصر فقد وعدنا بقصرين قال فمات الرجل في الوقت وفي الغد ماتت ابنته وفي اليوم الثالث ماتت زوجته رحمهم الله تعالى ورحمنا معهم الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله أحيا ربيع القلب شهر المولد كل الأنام بذكر مولد أحمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله جاءت لمولده الشريف بشائر وخواريق العادات ليلة مولدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله آياته والمعجزات
ذات كثيرة شهدت بصحتها عقول الحسد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله البدر شق بأمره والشمس إذ غربت له ردت بغير تردد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله والوحش والأشجار كالسجدت له وعليه كالسلمنا بعد تشهدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله ومن اليسير سقى أطعم جيشه حتى اكتفى ويسير لم ينفذي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله وله الوسيلة والفضيلة والعلا ومقامه المحمود يوم الموعد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله أوصافه ما ينتهي تعدادها فالمدح يقصر عن بلوغ المقصد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله يا سيد السادات جئتك قاصدا أرجو حماك فلا تخيب مقصدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله قد حل بما قد علمت من الآذى والظلم والضعف الشديد فأسعدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله ما لي سوى حبي لديك وسيلة فامنن علي بفضل جودك أسعدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله إني نازلك والنزيل لديك يا خير الآن
الأنام بكل خير يغتدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله فعليك منا كل وقت دائما أزكى الصلاة مع السلام سرمدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله وعلى صحابتك الكرام جميعهم وتابعين لهم بخير فاجهدي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام
عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حولك صافي المبود وردنا يوم النشور مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي ما رأينا العيسى حنت في السورة إلا إليك والغمام قد أضلت والملا صلوا عليك مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي وآتاك العود يبكي وتدلل بين يديك واستجارك يا حبيبي عندك لبي نفور مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله حينما شد المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم والدمع سائل قلت قف لي يا دليل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وتحملني رسائل أيها شوق الجزيل نحوها تلك المنازل في العشايا والبكور الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وتحملني رسائل
أيها شوق الجزيل نحوها تلك المنازل في العشايا والبكور الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله كل من في الكون هام فيك يا باغي الجبين ولهم فيك غرام يا رسول الله الله واشتياق وحنين يا حبيب الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله الله صلوات الله عليكم يا حبيب الله في معانيك الأنام كذبت حائرين أنت للرسل ختام يا رسول الله الله أنت للمولى شكور يا حبيب الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله الله صلوات الله عليكم يا حبيب الله عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فأغثني وأجرني يا مجير من السعير يا غياثي يا ملاذي في ملمات الأمور لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فاز عبد كتملى وانجلى عنه الهموم فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ليس أزكى منك أصلا قد يا جد الحسين فعليك الله صلى دائما طول الدهور لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم كفرا عني ذنوبي واغفرا لي سيئاتي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت غفار
غفار الخطايا والذنوب الموبقات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت ستار المساوي ومقيل العثرات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات آمين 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 يا رب العالمين. പരിശുദ്ധമായ മങ്കൂസ് മൗലിദിൻ്റെ ദുആയിലേക്ക് നമ്മൾ പ്രവേശിക്കുകയാണ്. എല്ലാവരും ആത്മാർത്ഥമായി ഹൃദയ സാന്നിധ്യത്തോടുകൂടെ ആമീൻ പറയുക. അള്ളാഹു നമ്മുടെ തേട്ടം നമ്മിൽ നിന്നും കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ ഹംദൻ യുവാഫി നിഅമഹു വയുകാഫിഉ മസീദ. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ വഅലാ ആലി സയ്യിദിനാ വമൗലാനാ മുഹമ്മദ് സ്വലാത്തൻ തുൻജീനാ ബിഹാ മിൻ ജമീഇൽ അഹ്വാലി വൽ ബലിയാത്ത് വതുസല്ലിമുനാ ബിഹാ മിൻ ജമീഇൽ അസ്ഖാമി വൽ ആഫാത്ത് വതുതഹിറുനാ ബിഹാ മിൻ ജമീഇസ് സയ്യിആത്ത് വതഗ്ഫിറു ലനാ ബിഹാ ജമീ الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام وأن تدفع عنا وأن نغلب بلدنا وبيتنا هذا السم الناقع والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع. وأن تصرف عنا الطاعون والبلاء وتعصمنا من إنزال قهرك والوباء واحتجبنا بنورك من شر عدونا وشر الملعون ومن شر الوباء والطاعون. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد وآله الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. അള്ളാഹുവേ, റഹ്മാനായ റഹീമായ തമ്പുരാനെ, സാധുക്കളായ ഞങ്ങളെ നീ കബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളുടെ ഈ മജ്ലിസിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട്, ഈ മാസത്തിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ആരുടെ പേരിലാണോ ഞങ്ങൾ ഒരുമിച്ച് കൂടിയത്, ആ മഹാവ്യക്തിത്വത്തിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ഞങ്ങളുടെ പ്രാർത്ഥനയെ നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാ. ഞങ്ങളുടെ ദോഷങ്ങളെ പൊറുക്കണേ അല്ലാ. ജീവിതത്തിലെല്ലാ ഉയർച്ചയും നൽകണേ അല്ലാ. അള്ളാഹുവേ, കഴിഞ്ഞ 10-12 ദിവസങ്ങളോളമായി നടന്നു വന്ന ഞങ്ങളുടെ ഈ മജ്ലിസ്, ഇതിൽ പങ്കെടുത്ത മുഴുവൻ ആളുകൾക്കും ഇതിന് പകരമായി ധാരാളം നന്മകളെ നീ പ്രദാനം ചെയ്യണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹുവേ, ഓരോ ദിവസവും ഈ
പരിപാടി നടക്കുന്നതിനിടയിൽ കമൻറ്റിൽ വന്നുകൊണ്ട് ആവശ്യങ്ങളും വിഷമങ്ങളും പറഞ്ഞുകൊണ്ട് ദുആ വസിയത്ത് ചെയ്ത സാധുക്കളായ സഹോദരന്മാർ സഹോദരിമാർ അവരുടെ എല്ലാം നിയ്യത്തുകളെ നീ പൂർത്തീകരിച്ചു കൊടുക്കണേ അല്ലാ. അവരുടെ എല്ലാം ആവശ്യങ്ങളെ പൂർത്തീകരിച്ചു കൊടുക്കണേ അല്ലാ. അവരുടെ എല്ലാം പ്രയാസങ്ങൾക്കും സങ്കടങ്ങൾക്കും പരിഹാരം നൽകണേ അല്ലാ. മനസ്സിന് സന്തോഷം നൽകണേ അല്ലാ. എല്ലാവരുടെയും മാനസിക ബുദ്ധിമുട്ടുകളെ നീ നീക്കം ചെയ്യണേ റഹ്മാനെ. എല്ലാവരുടെയും ജീവിതത്തിൽ എല്ലാവിധത്തിലുമുള്ള ഉയർച്ചകളും നീ നൽകണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, ഹബീബായ മുഹമ്മദ് മുസ്തഫ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളോടുള്ള ഞങ്ങളുടെ ഈ സ്നേഹം, ഞങ്ങളുടെ ഈ അനുരാഗം ഞങ്ങളിൽ നിന്നും നീ കബൂലാക്കണേ അല്ലാ. ജീവിതത്തിൽ ഒരു തവണയെങ്കിലും പരിശുദ്ധമായ മദീന ഒന്ന് നേരിൽ കാണാൻ, ലോകത്ത് ഏറ്റവും സുന്ദരമായ നാട് ഏതാണെന്ന് ചോദിച്ചപ്പോൾ അഫ്ളലു തുർബത്തുൽ അർളി തുർബത്തുൽ മദീന, ലോകത്തെ ഏറ്റവും മനോഹരമായ മണ്ണ്, ശ്രേഷ്ഠമായ മണ്ണ് അത് മദീനത്തെ മണ്ണാണെന്ന് മുഹമ്മദ് മുസ്തഫ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങൾ ഞങ്ങളോട് പറഞ്ഞിരിക്കുന്നു. ആ മദീന ഒന്ന് മരണത്തിന് മുമ്പ് നേരിൽ കാണാൻ ഞങ്ങൾക്ക് തൗഫീക്ക് ചെയ്യണേ അല്ലാ. കഴിഞ്ഞ 10-12 ദിവസങ്ങളായി എത്രയോ സ്വലാത്ത് സലാമുകളാണ് റബ്ബേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയത്. ഒരു തവണയെങ്കിലും നേരിട്ട് ചെന്നുകൊണ്ടൊരു സലാം പറയാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ അവസരം നൽകണേ അല്ലാ. പരിശുദ്ധ കഅബ ഷരീഫ് കാണിക്കാതെ ഞങ്ങളെ നീ മടക്കി വിളിക്കല്ലേ അല്ലാ. ഇതൊന്നും ചോദിക്കാനുള്ള ഒരു അർഹതയും ഞങ്ങൾക്കില്ല പടച്ചവനെ. ഇതിന് വേണ്ട ഒരു സൗകര്യവും ഞങ്ങളുടെ കയ്യിലില്ല അല്ലാ. എല്ലാ സാഹചര്യങ്ങളും സൗകര്യങ്ങളും ഞങ്ങൾക്ക് നീ അനുകൂലമാക്കി തരണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, ഞങ്ങളുടെ ഈ ബന്ധം, ഈ സ്നേഹബന്ധം നാളെ മഹ്ശറയിൽ നിൽക്കുമ്പോൾ അർശിൻ്റെ തണൽ ലഭിക്കാൻ ഒരു കാരണമാക്കണേ അല്ലാ. രോഗികൾക്ക് ശമനം നൽകണേ അല്ലാ. വീടില്ലാത്തവർക്ക് വീട് നൽകണേ അല്ലാ. മക്കളില്ലാത്തവർക്ക് സ്വാലിഹീങ്ങളായ മക്കളെ കൊടുക്കണേ അല്ലാ. ഓരോരുത്തരുടെയും മനസ്സിൻ്റെ ഉള്ളിൽ എന്തെല്ലാം മുറാദുകളുണ്ടോ അതെല്ലാം ഈ മജ്ലിസിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് നീ പൂർത്തീകരിക്കണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, ഈ മജ്ലിസുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ഞങ്ങൾ ചിലവഴിച്ച ഓരോ നിമിഷങ്ങളും നാളെ ഞങ്ങളുടെ നന്മ തിന്മകൾ പരിശോധിക്കുന്ന സമയത്ത് നന്മയുടെ ഭാഗത്ത് ഏറ്റവും കൂടുതൽ കനം തൂങ്ങുന്ന നിമിഷങ്ങളാക്കി നീ രേഖപ്പെടുത്തണേ അല്ലാ. ഈമാനോടുകൂടെ ജീവിച്ച് അവസാനം പൂർണ്ണ ഈമാനോടുകൂടെ ഞങ്ങളെ മരിപ്പിക്കണേ അല്ലാ. ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന് ഉറക്കെ ചൊല്ലിക്കൊണ്ട് ഞങ്ങളെ മരിപ്പിക്കണേ അല്ലാ. പുഞ്ചിരിച്ചുകൊണ്ട് ഞങ്ങളെ മരിപ്പിക്കണേ അല്ലാ. ടെൻഷനും മല്ലലുമില്ലാതെ ഞങ്ങളെ മരിപ്പിക്കണേ അല്ലാ. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ മരിച്ചു കഴിയുമ്പോൾ 10 പേര് ഞങ്ങളെക്കുറിച്ച് നല്ലത് പറയുന്ന അവസ്ഥയിലേക്ക് എന്തെങ്കിലും ഈ ദുനിയാവിൽ അവശേഷിപ്പിച്ചിട്ട് പോകാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തൗഫീക്ക് ചെയ്യണേ അല്ലാ. അനുഗ്രഹീതർക്ക് വേണ്ടി നീ ഒരുക്കി വച്ചിരിക്കുന്ന അനുഗ്രഹീതമായ എല്ലാ നന്മകളുടെയും സംഗമഭൂമിയായ പരിശുദ്ധമായ ജന്നത്തുൽ ഫിർദൗസ് എന്ന സ്വർഗത്തിൽ സാധുക്കളായ ഞങ്ങളെ നീ ഒരുമിച്ച് കൂട്ടണേ അല്ലാ. റബ്ബന തഖബ്ബൽ മിന്നാ ഇന്നക അന്ത സമീഉൽ അലീം വതുബ് അലൈനാ ഇന്നക അന്ത തവ്വാബുർ റഹീം. ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ. വസല്ലല്ലാഹു തആല വസല്ലമ അലാ ഖൈരി ഖൽഖി സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ വാലിഹി വസഹ്ബിഹി അജ്മഈൻ. സുബ്ഹാന റബ്ബിക റബ്ബിൽ ഇസ്സത്തി അമ്മാ യസിഫൂൻ വസലാമുൻ അലൽ മുർസലീൻ വൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. പ്രിയമുള്ള സഹോദരന്മാരെ സഹോദരിമാരെ, ഇന്നത്തോടുകൂടി റബീഉൽ അവ്വലുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് നമ്മൾ നടത്തി വന്നിരുന്ന നമ്മുടെ മജ്ലിസ് അവസാനിക്കുകയാണ്. നിങ്ങൾക്കറിയാവുന്നതുപോലെ ന്യൂസിലാൻഡ് ഇസ്ലാമിക് ചാനലിലൂടെയാണ് ഈ മജ്ലിസ് നിങ്ങളിലേക്ക് എത്തിയിരുന്നത്. ബഹുമാന്യനായ അതിൻ്റെ സാരഥി കൂടിയായ അബ്ദുൽ ഖാദർ കാക്കനാട് പ്രിയപ്പെട്ട സുഹൃത്താണ് ഇതിനു വേണ്ടി അഹോരാത്രം പരിശ്രമിച്ചത്. അതുപോലെ ഇതിൻ്റെ ഡിസൈനിങ്ങും എഡിറ്റിങ്ങുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് പല സുഹൃത്തുക്കളും നമ്മളുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് സഹകരിച്ചിട്ടുണ്ട്. അവരുടെയൊക്കെ കൂട്ടമായ പരിശ്രമത്തിലൂടെയാണ് ഈ പ്രോഗ്രാം നിങ്ങളിലേക്ക് മനോഹരമായിട്ട് എത്തിക്കാൻ കഴിഞ്ഞത്. ഇൻഷാ അല്ലാ അവർക്കൊക്കെ വേണ്ടി നിങ്ങൾ ദുആ ചെയ്യണം. കൂട്ടത്തിൽ സാധുവായ എനിക്കും എൻ്റെ കുടുംബത്തിനും വേണ്ടി ദുആ ചെയ്യണമെന്ന് വസിയത്ത് ചെയ്യുകയാണ്. എൻ്റെ ദുആയിൽ എപ്പോഴും നിങ്ങളെല്ലാവരും ഉണ്ടാകും. ഇൻഷാ അല്ലാ വീണ്ടും ദീനിൻ്റെ മാർഗത്തിൽ കണ്ടുമുട്ടാം എന്ന പ്രതീക്ഷയിൽ ഒരിക്കൽ കൂടി ദുആ വസിയത്ത് ചെയ്തുകൊണ്ട് നിർത്തുന്നു. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു.